عمي عمي وناشد المرة المليون. عمي بروتكم عمي، احنا عالقين بدبي عمي، دخيل الله ودخيلكم عمي، نقذونا ردونا ابويا لبغداد لهنا للعراق. ابويا احنا ناس الضيم تحويل مالي ماكو، شبابنا هنا يفترون عمي، السبل قطعت علينا عمي. عمي احنا جينا اسبوع هنا سياحة، النوم صار 15 يوم عاقلين بدبي عمي. عمي نقذونا عمي، رجونا لبغداد للعراق ابويا لبلدنا عمي. مروتكم احنا علاج خلصنا، انا بيها سكر وضغط، لكن كل شيء ماكو عمي، ماكو مساعدة ماليه. شلون ابويا نام بالشارع؟ ابو الفندق حاجز جوازاتنا ابويا، دخيل الله ودخيلكم.